بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا وكذبوا باياتنا اولئك اصحاب الجحيم يا ايها الذين امنوا اذكروا نعمه الله عليكم اذ هم قوم ان يبسطوا اليكم ايديهم فكف ايديهم عنكم وَاتَّقُوا اللَّهَ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ Lain akom tum salat awai tum zakat awam tum birusuli wa azhar tum hum wa qurad tum Allah qurdan hasana wa qurad tum Allah qurdan hasana la ukfiran ang kum wa la udhilan kum jannah tajri جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل فبما نقدهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حزا مما ذكروا به ولا تزال تتبع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفع إن الله يحب المحسنين